أيام قليلة قبل افتتاح شهر التراث، أرجاء العاصمة تزينت بعبق أصالة الأزياء التقليدية التي تزين بها النساء والرجال على حد سواء. هي مبادرة من شباب أرادوا إحياء التراث والحفاظ على تقاليد وأزياء المرأة والرجل الأمازيغي من خلال الخروج إلى الشارع والتجول بهذه التحف الفنية. مختلفة ومتباينه. احكي لنا شوية على هذا الفستان الجميل اللي راكي لابسته اليوم. هذا الفستان تاع، يقولوها تاع ايواضين. طبعا، منطقة ايواضين. تكسيو ايواضين.